أحبائي في الله، السلام عليكم. لقد سررت بلقائكم بعد غياب طويل. ها قد عدنا اليوم بفيديو جديد. لدينا هنا عارضة سلع. يقول العميل أنها كانت من قبل تصدر ضجيجا قويا كل دقيقة أو دقيقتين والتبريد شبه منعدم، والآن أصبحت تصدر ضجيجا متواصلا والتبريد ضعيف جدا. فلنلقي نظرة عن كثب، فابقوا معنا. يشرفنا انضمامكم لمجموعتنا بالفيسبوك تصليحات أجهزة التبريد والتكييف، واشتراككم بقناتنا على اليوتيوب تصليحات أجهزة التبريد والتكييف. لقد قمنا بنزع الغطاء السفلي وتشغيل العارضة لنتمكن من رؤية ما يحدث عن كثب، ونحاول أن نشخص المشكل. هذا الصوت لا يبشر بالخير. الضاغط به تلف ميكانيكي. صراحة عندما قال لي العميل في الأول بأن الضاغط كان يتوقف بعنف كل دقيقة أو دقيقتان، توقعت أن المشكل هو مروحة، أي مروحة المكثف، لكنها للأسف لم تكن هي، بل كان المكثف بحد ذاته متسخ لدرجة ارتفاع الضغط وتحميل الضاغط لجهد أكثر من طاقته. والآن الضاغط تعرض للتلف، أي تلف ميكانيكي. الطرد والسحب ضعيفان جدا، وهذا ما يفسر استمرار اشتغاله دون توقف، والآن يتطلب تغييره. أولى خطواتنا هي تحرير الغاز من الدارة والتخلص من الفلتر القديم، ثم نقوم بنزع الضاغط القديم والتالف من العارضة. نقوم بتركيب القواعد المطاطية بالضاغط الجديد بهذه الطريقة، والآن نقوم بتلحيم أنبوب الشحن بهذه الطريقة، ثم نتأكد من توصيل الأسلاك جيدا قبل تثبيت الضاغط بمكانه. بعد تنظيف الدارة وتلحيم خط الطرد، نهيئ الفلتر الجديد بهذه الطريقة ونتأكد من سلامة جميع التوصيلات والتلحيمات. والآن نبدأ عملية تفريغ الهواء من الدارة، ولندع هذه العملية تأخذ وقتها. الآن نقوم بغلق الصمام المؤدي إلى مضخة شطف الهواء، ثم الآن نقوم بفتح صمام قارورة الفريون أي غاز التبريد، في هذه الحالة غاز 134. نسمح بكمية معتبرة من الغاز بالمرور داخل الدارة حتى يتسنى لنا التأكد من عدم وجود أي تسريبات بالدارة، خاصة بالتوصيلات التي عملنا عليها. والآن النظام يشتغل، وسنحاول شحنه لحوالي 1 بار بالضغط المنخفض أي خط السحب. أعزائي، هناك أمر قد قررت القيام به. لم أنظف المكثف وتركته متسخا حتى نرى سويا الفرق الذي يصنعه مكثف سليم مقارنة بالمتسخ. الفلتر ساخن جدا والمؤشر يشير إلى 1 بار. والآن وبمجرد تنظيف المكثف جزئيا فقط، لاحظوا أعزائي كيف يتم رويدا رويدا انخفاض الضغط المنخفض. رائع، انخفضت درجة حرارة الفلتر. والآن دعونا ننظف المكثف جيدا ونكمل الشحن. جيد، المكثف نظيف. الآن نستطيع بثقة تامة إتمام عملية الشحن. إلى هذه اللحظة أحبائي في الله نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أستودعكم الله، وسأصر بلقائكم بالفيديو المقبل إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.